السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بالمشتركين الجدد فيها. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم موضوع إنشائي حول زيارة مدينة أثرية من الوحدة السادسة، الأسبوع 21، مجال المظاهر العمرانية والاجتماعية في القرية والمدينة، لمرجع مرشدي في اللغة العربية للمستوى الخامس ابتدائي، الصفحة 158. قبل الشروع في تحليل الموضوع سنحاول معرفة معنى ديباجة الرسالة أو ما يسمى بأسلوب الرسالة. إذا كما تعرفون بأن ديباجة الرسالة أو أسلوب الرسالة يتكون من تاريخ الرسالة، ويكون في أعلى الرسالة على اليسار هنا، كذلك يكون بعدها اسم المرسل إليه ويكون جهة اليمين في بداية السطر، ثم تحية الرسالة وتكون في بداية السطر في الوسط، وبعدها نص الرسالة، والختام أو السلام يكون في الختام أسفل الرسالة، وجهة اليسار في أسفل الرسالة يكون اسم المرسل. لنبدأ بنص الموضوع. إذن زرت مدينة أثرية من مدننا المغربية، اكتب رسالة إلى صديقك تصف له فيها ما شاهدته. إذن مطلوب منكم أن تكتبوا رسالة تصفون فيها ما شاهدتموه أثناء زيارتكم لمدينة أثرية. إذن كعناصر الموضوع: مقدمة، سيكون الموضوع نص الموضوع هو كالآتي: زرت مدينة أثرية من مدننا المغربية، اكتب رسالة إلى صديقك تصف له فيها ما شاهدته. بالنسبة لعناصر هي كالآتي: المقدمة، سنتحدث عن ديباجة الرسالة أو اختيار المدينة. وبالنسبة للتوجيهات، هناك ما المكان الذي كتبت منه الرسالة، ما تاريخ كتابتها، بما ابتدأت الرسالة، ما المدينة الأثرية التي زرتها. كرصيد لغوي: مدينة أو قرية، أو إذا المكان الذي كتبت منه الرسالة هل هو مثلا مدينة الرباط، دار البيضاء، مراكش، أو قرية. مثال: في اليوم، الشهر، السنة. إذن هنا المكان وهنا التاريخ: اليوم، شهر ماذا، سنة ماذا. بما ابتدأت الرسالة: إما بالبسملة أو بالحمد لله أو بتحية طيبة أو بكلمة وبعد. ما المدينة الأثرية التي زرتها؟ إذن هل هي فاس؟ هل هي مراكش؟ هل هي الصويرة؟ هل هي مكناس أو مدينة أخرى؟ هذا فيما يخص المقدمة. قلنا سنتناول ديباجة الرسالة واختيار المدينة. ننتقل الآن للعنصر الثاني، ألا وهو العرض. بالنسبة للعرض هو وصف المآثر التاريخية. إذن سنصف المآثر التاريخية الموجودة في تلك المدينة، لأن في الموضوع مطلوب منكم كتابة رسالة، لذلك سنحترم ديباجة الرسالة. وشرحت ما معنى ديباجة الرسالة، ماذا يوجد في تلك الرسالة. إذن تصفوا فيها ما شاهدته. إذن في نص الموضوع سيكون هناك وصف للرسالة. إذن ما المآثر التاريخية التي زرتها؟ صف كلا منها. إذن أسماؤها والوصف ديالها. كرصيد لغوي، هنا في الكتاب المدرسي: مدرسة دينية، ضريح، مسجد، صومعة، مكتبة، ساحة، قصر. إذن هذه بعض المآثر التاريخية. أسوار عالية، قباب، نقش بديع، زليج، أقواس، نافورة، كتابة كتابة آيات قرآنية على الجدران، أزقة ضيقة، شرفات،
إذا هذه كلها عبارة عن مآثر تاريخية يمكن لكم أن تصفوا شكلها في تلك المدينة. وأخيرا شعورك بهذه الزيارة، أو بمعنى بما أحسست وأنت تنظر إلى هذه المآثر، هل بالاعتزاز، هل بالفخر، تقدير الأجداد، المجد، الحضارة، التقدم، المحافظة على الآثار، يعني شعورك حول هذه المآثر وأنت تنظر إليها عند زيارتك لها. سنرى موضوع وكما أقول دائما، في أمان الله، مع فيديو آخر إن شاء الله. إذن كما تلاحظون هذا عبارة عن نموذج للإجابة عن نص الموضوع المطلوب منكم. إذن كما قلت لكم بدباجة الرسالة هناك ما يسمى بالتاريخ الرسالة، وبعدها مثلا أنا كتبت مدينة الدار البيضاء 5 أبريل 2020. يمكن أن تكتبوا أي مدينة وأي تاريخ، ولكن يكون تاريخ الإرسال والمكان الذي أرسلت منه الرسالة، وكما تلاحظون كتبناها في جهة اليسار في الأعلى. إذن بعدها قلنا بأنه هناك ما يسمى بالمرسل إليه، ثم هناك التحية في الوسط ونص الموضوع، وفي الختام كما تلاحظون السلام، وأخيرا هناك اسم المرسل. إذا لنقرأ جماعة. الدار البيضاء 5 أبريل 2020. صديقتي العزيزة يسرى، يعني يمكن أن تكتب صديقي العزيز واسمه، صديقتي العزيزة واسمها، عزيزتي فقط، أمي. شوف أنتم ولمن سترسلون تلك الرسالة. صديقتي العزيزة يسرى، تحية طيبة، وبعد يسعدني أن أبعث إليك هذه الرسالة تجديدا لأواصر المحبة بيننا، ولأخبرك عما شاهدته من آثار مراكش العريقة. إذا لاحظتم بأن اسم المدينة هو مدينة مراكش، إذا كان مطلوب منا هنا أن نكتب المكان الذي كتبت منه. إذا كتبنا أن المكان هو الدار البيضاء، تاريخ كتابة هو 5 أبريل 2020. بما ابتدأت، إذا ابتدأناها بيسعدني أن أبعث إليك هذه الرسالة، وأخيرا مدينة الأثرية هي مدينة مراكش. فحين بلغت وعائلتي المدينة الحمراء، تفاديا لتكرار كلمة مراكش، لأن المدينة الحمراء معروفة هي مدينة مراكش، وجدناها فسيحة. إذا الآن أنا ماذا أفعل؟ أصف مدينة مراكش كما طلب مني في العرض، صف المآثر التاريخية. فحين بلغت وعائلتي المدينة الحمراء وجدناها فسيحة يفوح من أعماقها عطر التاريخ المنبعث من عمرانها ومآثرها الخالدة. كانت وجهتنا الأولى قصر البديع، قصر به بساتين وقباب وأحواض مائية، ومنه إلى قصر الباهية المرصعة جدرانه وأرضيته بالفسيفساء والرخام، سقوفه مزخرفة بأروع الزخاريف تتوسطها نافورات ماء. وكان لابد من زيارة ساحتها الشهيرة جامع الفنا، التي تعتبر قلب المدينة النابض. قضيت اليوم وأنا منبهرة بعظمة مآثر هذه المدينة، أسيرة بما خلفه أجدادنا ومعتزة بحضارة مغربنا. إذن كما لاحظتم في السطرين الأخيرين ماذا فعلت؟ إذن حددت شعوري عند ذهابي ورؤيتي لتلك المآثر، بأنني قضيت اليوم وأنا منبهرة بعظمة مآثر هذه المدينة، وأسيرة يعني ومعتزة بما خلفه أجدادنا وحضارة مغربنا. ودباجة الرسالة
يعني السلام. وفي الختام تقبلي خالص تحياتي وسلام أفراد أسرتي، والسلام صديقتك الوفية هناء. وهناك الإمضاء إذا أردتم. إذا كان هذا هو عبارة عن نموذج للإجابة عن نص الموضوع. أتمنى أن تكونوا فهمتم جيدا ماذا تعني ديباجة الرسالة، وكيف تكتبون أو تصفون مدينة أثرية من خلال رسالة. إلى هنا أشكركم على حسن المتابعة، وألقاكم بإذن الله في فيديو آخر بصحة جيدة. ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد، وإذ لم تكونوا مشتركين اشتركوا في قناتي. وإلى هنا وكفى. هذا نموذج لهذا نص الموضوع أو للإجابة عن هذا النص الموضوع. سنرى أو كما تلاحظون هناك أمامي